مساؤكم خيرات ونعيم. واحنا قاعدين كده، والدي كان عنده شويه علاجات كده بيعملها، فقلت اخطف منه يعني خطفه كده ندردش. جات لي فكره فقلت ليه لا، واي نوت، استفيد من ان انا قاعد معاه الايام دي. وكمان كنت بدردش معاه من شويه، فقام قايل لي قصه زمان لما تم اختراع، لما طلع تلفزيون جديد وايه اللي حصل في مصر وكده، فانا هخليكم تسمعوها منه. يا مساء الخيرات والنعيم. اهلا وسهلا. ايه الاخبار؟ الحمد لله. قول لي كده بقى، اول ما اخترعوا التلفزيون ايه اللي حصل؟ لا، ده كانت حكايه. ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان كانوا بيجربوا البث في جمهوريه مصر العربيه، او ايامها كان اسمها الجمهوريه العربيه المتحده، ايام نعم. جمال عبد الناصر. مهم. فكانوا آه، بيحطوا تلفزيون في الميادين العامه في المدن الكبرى. اه، تلفزيون كبير بقى ولا لا ايه؟ لا ابدا، تلفزيون عادي، تلفزيون عادي خالص. العادي الصغير ده؟ العادي الصغير. وكم واحد بيتفرج ده؟ لا، عدد كبير. اللي كان وكانت بالنسبه لهم امل ده. طبعا طبعا كان اختراع مذهل. ايوه. والناس كلها رايحه تشوف الناس اللي الناس اللي باينه جوه الراديو. جوه الناس اللي باينه جوه الراديو. يعني أيوة. الراديو والناس اللي فيه باينين. حلو جدا. وطبعا المثقفين عارفين إن ده اسمه تلفزيون. كويس. طبعا يمكن اللي بيشوف الافلام القديمه ده اللي كان ابيض واسود، ده اللي هو أبيض القديم ابو وأسود. سلك اريال، يا انا فاكره. والصورة زي ما يكون في مطر بينزل عليها، دائمة الاهتزاز. ف ده طبعا كان نقلة كبيرة، لأن أيامها كان ما كانش في استيراد، وكان البلد مغلقة من ناحية الاستيراد. فكان شركة النصر للصناعات الإلكترونية هي المتعهدة بتجميع التلفزيونات، وكان الناس بتروح تحجز بعدة شهور وأحيانا عدة سنوات عشان تاخد تلفزيون، واللي عليه الدور إنه هيستلم ايوه. بياخد قرايبه وقرايب قرايبه وقرايب قرايبه. الشارع كله الحقيقة جاي له تلفزيون. رايح جاي له من تلفزيون، يعني كأنها زفة عروسة، وفرحانين جدا بالتلفزيون. ورغم ان هذا السوق في شكل التلفزيون وامكانياته، الا ان النقطه المهمه جدا ان الناس كانت فرحانه قوي، فرحانه جدا بهذا الاختراع اللي هيخليهم يشوفوا الناس اللي بتتكلم جوه التلفزيون او جوه الراديو بقى. يعني هو بيسمع المذيع بودنه لكن لا يراه، انما في التلفزيون بيسمعوا وبيشوفوا. فكانت دي نقله كبيره قوي. شوفوا سبحان الله. ودلوقتي بقى عندنا كل واحد في ايديه موبايل متصل بالانترنت، ويمكن يعمل فيديو شات ويكلم الناس قريبه في اخر العالم بالفيديو، وبنبقى قاعدين مخنوقين وزعلانين عشان حاجات عبيطه وتافهه، حتى مش بنستمتع بالنعمه اللي عندنا. فالقصه كانت بالنسبه لي رائعه. خلينا استغل وجودك معايا بقى، بما انك دكتور في الجامعه. بقالك قد ايه دكتور في الجامعه؟ 37 سنه. 37 سنه، ما شاء الله. بما انك ما شاء الله بقالك 37 سنه بتتعامل مع شباب وطلاب في سن الشباب ومرحله الجامعه، تحب تقول لهم ايه نصيحه للي بيشوفونا دلوقتي؟ بيشوفونا الاف من الشباب، اديلهم نصيحه مهمه وقويه ومركزه، وازاي يستفيدوا منها في حياتهم. هو الظاهره المؤلمه الان حته الاعتماديه، يعني معظم للاسف، يعني نسبه كبيره جدا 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 من الشباب ما عادش بيعتمد على نفسه، وبيعتمد على الغير، لدرجة يمكن على الأقل في التعليم من اللي أنا شفته. يمكن لما أجي واحد يقول لي أنا مش فاهم حاجة، طيب قريت المحاضرة؟ يسكت. طب هتفهمها إزاي من غير ما تقراها؟ روح اقراها. يجي في حاجات كتير مش فاهم، طب اقراها مرتين. لدرجة إن مرة في مكان ما واحد بيقول لي ما أناش فاهم حاجة خالص، ما فيش حاجة خالص. فقلت له أنت قريت المحاضرة كم مرة؟ سكت كده. جاي تاني يوم في حاجات كتير ما هوش فاهم. قلت له طيب روح اقراها 10 مرات وبقى تعالى قول لي على اللي انت ما انتش فاهم. فاحد الزملاء عرف، فبيقول لي طيب افرض جالك بعد 10 مرات وقال انه مش فاهم. قلت له بسيطه، احوله على الدكتور فلان، ده كان دكتور امراض عقليه.
ده دخل الجامعه ازاي؟ طبعا الولد ما جاش، وانا اللي جبته بعدها استدعيته. قال لي لا خلاص فهمت. الشاهد ان هو كان عايز المعلقه تحط بقه بالمعلومه، مش عايز يبذل جهد في تحصيلها. صح. ولذلك بقول انا مش فاهم حاجه. انما لما ارغمته على انه يقرا ويعتمد على نفسه، فهم الدرس ولم يعد بحاجه ليه. انت عارف فعلا صح. في امريكا كان الدكتور بيدينا معلومة، يقول الموضوع ده ابحث عنه وهيجي لك اختبار فيه، وانا مش هديك معلومات، انا يهمني انك تكون فاهمه. انت متخيل؟ واقعد ادور ونجيب ابحاث من هنا ونشوف اراء ده واراء ده. وكان ساعات بيهتم يقول طب وانت رايك فيه؟ يعني كان سؤال غريب جدا، بعد ما تقرا وتشوف راي العالم الفلاني في كده وفي كده، انت شايف من وجهة نظرك ايه؟ ترجح راي مين فيهم؟ كان واحد بيستوعب حاجات رهيبة في الموضوع ده من غير منهج. ده شيء مهم جدا، لان ده بيخليك تحترم قدراتك وتنميها وتحترم عقلك، ولا تستصغر نفسك. لان ربما وانت طالب اما تشغل دماغك تستثمر نعم ربنا سبحانه وتعالى عليك، ربما تصل لافكار اكتر من استاذك. اكبر نعمه ربنا سبحانه وتعالى انعمها علينا هي نعمه العقل. فليه احنا بنأخره وبنأجله وبنديله اجازه وما بنفكرش؟ طبعا يقال ان التفكير وظيفه للعقل. احنا لما بنوظف العقل وبنشغله يبقى بنفكر، وهتظهر الافكار والاختراعات والاكتشافات والابتكارات الى اخره. ده كلام رائع جدا. يبقى يا شباب المعلومة ببساطة، جرب، قول انا هقدر افهم ان شاء الله. قريت مرة ما عرفتش، فكر واقراها تاني، هتجيبها التالتة الرابعة لغاية ما تفهمها. ما انت بتقعد في حاجات كتير ملخبطة قدامك بس على مزاجك تفضل وراها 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 لغاية ما تجيبها يا راجل. خليكوا بقى ايه، بما اننا يعني في حضرة دكتور جامعي واللي بيصحح الامتحانات وكده، اسأله سؤال كوميدي شوية. ايه اغرب ورقة اجابة قابلتك في حياتك؟ لا الحقيقة اغرب ورقة اجابة لم تتكرر حتى الان. ايوه. طالب انا متعود اجيب الاسئلة، يعني كان 4 اسئلة وتحت كل سؤال 3-4 جزئيات، وبالتالي ورقة الاسئلة فيها حوالي على الاقل 12 16 20 جزئية. فالطالب جه نقل ورقة الاسئلة، هو بس شال علامات الاستفهام اللي هي في اخر السؤال. ايوه. ونقلها مرة واثنين وثلاثة واربعة، يبقى كتب اجابة السؤال الاول وكتب الجزئيات. انا قلت خلاص بيكتب الجزئيات وبعدين هيبدأ يجاوب. لقيته بعد ما خلص اخر جزئية في السؤال الاول قام كاتب السؤال الاول مرة ثانية والجزئيات، ثم مرة ثالثة ورابعة وخامسة، بحيث ان كتب 2 أو 3 كاملين عن السؤال الاول. وبعدين السؤال الثاني نفس الحكاية، الثالث الرابع. انا بجيب 4 اسئلة، فمفيش ما كتبش ولا كلمة في الاجابة. فطبعا اديته 0 وما كتبش اجابة خالص. وجبت ورقة صغيرة كده كتبت فيها السيد الاستاذ الدكتور رئيس الكنترول برجاء التكرم اعلامي باسم هذا الطالب بعد اعلان النتيجة وفض السر. عشان بيبقوا حاطين ممنوع. بيبقى لا ورق سري، يعني مش عارف صاحبها مين. مش عارف صاحبها مين. ودبستها على الغلاف. فهم في الكنترول بيستلموا الورق مني. ايه حكايته؟ قلت له الورق ده كذا كذا ووريت لهم الورقه. فالحقيقه رئيس الكنترول كان زميل فاضل، وعدني ان هو قال لي اما النتيجه تطلع انا هعرفك. وبعد النتيجه ما طلعت بقول له، قال لي فعلا الولد سقط، وهو بدل سقط هنعمل فيه ايه؟ انما لو كان نجح كنا نشوف نجح ازاي، لان احتمال يكون عمل كده وعدت على حد. انت عارف انا هقول لكم بقى ليه بقى. احنا كنا طلاب زمان بقى، في بعض الناس كان في اشاعات بتطلع واحنا في الجامعه ان الدكتور ممكن يكون مشغول، مثلا مراته مضايقاه فيقعد يسقط الناس عشان مخنوق، او مراته مبسطاه فتلاقيه بيبص كده ويطك تك تك من غير ما يقرا، فهو عايزك تشوف حاجه مليانه عشان تديله صح وخلاص. ده كان في اشاعه تانية، الدكتور بيرمي ورقه تنزل كده يبقى ساقط، تنزل كده اللي على الجنب ده والجنب ده. ايوه. لا. هذه كلها اشاعات كاذبه. والحقيقه انا في خلال فتره عملي بالجامعه، بالمناسبه يعني من فضل الله والدي هو مؤسس قسم علم النفس في جامعة المنصورة. ما كانش فيه أصلا قسم علم النفس. كلية الآداب جامعة المنصورة. في كلية آداب، أقصد في كلية آداب جامعة المنصورة، ويعني بيعتبروا ابنه هذا القسم.
الأعباء المهنية المطلوبة من أدوية التدريس في الجامعة حاجات كتير. يعني المحاضرات واحدة منها وما يتتبع المحاضرات، إنما في لجان ومؤتمرات وندوات، بالإضافة لأن في مكتبات ومعامل، بناء كامل. وبيبقى في لجان أعضاء التدريس أعضاء في هذه اللجان. أصعب حاجة في مهام أعضاء هيئة التدريس وواجباته والأعباء اللي هو بيعملها هي التصحيح، لأنه بمثابة قاضي لا رقيب عليه إلا الله سبحانه وتعالى. فدي بتبقى عملية صعبة جدا، إن أنت قدامك الورقة، إما واحد ينجح وياخد امتياز، أو إما جيد جدا أو جيد أو مقبول أو يسقط. وحتى السقوط برضه بدرجات، في سقوط محتاج يخش غرفة الإنعاش وينجح، وفي سقوط لا خلاص ده ما فيش فيه إنعاش، اللي هو يعني في نطاق الرأفة زي ما الناس أو نطاق الرفع زي ما الناس بتقول. فدي عملية مهمة جدا، إن بتبقى عملية شاقة، ودي أصعب حاجة اللي هي عملية التصحيح، لأن طبعا بتبقى مهمة. ويمكن في سنة من السنوات زميل فاضل قال لي لو سمحت يعني عايزين نتشارك في تصحيح هذه الورقة. فبقول له ليه؟ قال لي الدفعة دي دفعة حساسة جدا، في 3-4 بيتنافسوا على إنه يكون الأول على الدفعة. وطبعا معنى إنه يكون الأول، وكانوا في سنة رابعة، معنى إنه يكون الأول هيتكلف معيد من تاني شهر هيشتغل وهيقبض مرتب كويس ومكانة أدبية واجتماعية كويسة. اللي مش هيتعين معيد هيطلع يقف في طوابير العاطلين، واضحة كده على طول. فطبعا عملية مهمة جدا. وبعدين النص درجة بتفرق، مش بقى التقدير، النص درجة، لأن طبعا عند التعيين بيتم ترتيب الأوائل أو المتقدمين. لو في إعلان الفرق بالنص درجة، مش ده جايب جيد جدا أو ده جايب امتياز، لا النص درجة بتفرق. فاللي أنا عايزه من الشباب إنهم يجدوا ويجتهدوا إن شاء الله، ويتوكلوا على الله حق توكله، ويذاكر ويقرأ. لأن فعلا إحنا أحيانا برضو من ضمن المفارقات الظريفة، وأنا بصحح الاقي طالب عامل يمكن زي اللي ما بيعرفش يعوم، بس بيقدف، عمال يقدف بايده وبرجله ويرفع، مش عاوز يغرق. وفي اللي بيقوم شارب ميه ونزل على طول غرقان. ففي الطالب اللي بيقعد يكتب معلومه من اليمين في المقرر معلومه من اليمين ومعلومه من الشمال، وبيحاول يحوم كده حول الاجابه الصحيحه. ده بيعافر. ده الحقيقه الواحد يعني ما برضاش اسقطه لانه بيعافر، فاديله درجه النجاح. انما في اللي خلاص ارض مفيش اي حاجه، او يسيب السؤال فاضي، او يسيب السؤال فاضي، او يكتب في مكان تاني خالص غير اللي احنا بنقوله. لا، فانت ان شاء الله تتوكل على الله وتذاكر وتقرا. والطالب هي شغلته المذاكره، واجبه الاساسي المذاكره. واجبه الاساسي المذاكره. خليني استغل فرصه قعدي مع والدي واطلب منه ينصحني نصيحه على الملأ، شايفها مفيده. احنا بينا مناوشات كتير. لا والله يعني الحقيقه هو قول ما تخافش. ان الله يحب احدكم اذا عمل عملا ان يتقنه. ايوه. الاتقان في العمل بيبقى له اثار طيبه كويسه جدا. وانت لما بتعمل العمل وبتتقنه، اولا بتنال اجر عند ربنا سبحانه وتعالى. ثانيا من يتعامل معك يعلم ان انت اتقنت هذا العمل، وان العمل ما هوش اي كلام كده او سد خانه او تأدية واجب. يعني انت شايفني مش متقن العمل فعايز اتقنه ولا ايه بالظبط؟ يعني والله لا يعني حاول ان شاء الله. انهي اتقان بالظبط؟ حاول ما تقول، ما تداريش الجمل. حاول ان شاء الله. احنا بينا اختلافات كتير في موضوع الموروث والكلام ده وكده، وبينا نقاشات وصوالات وجولات. اقول فحاول ان شاء الله. ودايما بيدعي لي كده ربنا يهديك يا ابني ويوفقك يا ابني ويبعدك عن الطريق اللي انت فيه ده يا ابني، وتركز. أبنائنا جميعا يا رب. امين يا رب. يا رب يا رب. طيب تحب تقول حاجة في الختام؟ يعني إذا أنا عارف إن أنت بتحب تقول نكت، ما تقول نكتة من بتاعتك الجميلة دي. على فكرة والدي من أكتر الناس اللي بيعشق النكت، ودايما في القعدات ينكت. لا، وأنا كنت بدرس في تاريخ علم النفس الذكاء عند العرب والقدماء، فلقيت طرفة
واحدة عربية واقفة على سلم في البيت، وبعدين يبدو انها كانت زعلت جوزها في حاجة، ايوه. فهي واقفة على السلم في البيت، فجاء قال لها إن صعدتي فأنت طالق، وإن نزلتي فأنت طالق، وإن وقفتي فأنت طالق. فقامت نطة من على السلم. الحقيقة دي لها دلالة. هي صحيح راجل مفتري وحادثة طلاق بس كوميدية. لا بس هي لها دلالة جميلة برضه أيوة. عن حرص الزوجة على عدم الطلاق وإنها تفضل زوجة. ودي ناحية مهمة جدا، وده اللي كان بيخلي البيوت متماسكة ما بتتخربش. معلش، انما دلوقتي ممكن يقول لها ما طبختيش ليه، طلقني، ما عملتي، على كل صغيره والكبيره طلقني طلقني طلقني. لا، ما ينفعش. فالزوج يستحمل شويه والزوجه تتحمل شويه والمركب بتمشي. وبعدين الحقيقه الشباب يعني بيتعلم كل صغيره وكبيره. حتى للاسف الشديد بعض الستات يمكن اللي واخدين دكتوراه خدت دكتوراه وبقت عالمه فذه في تخصصها، انما في امور انها تبقى زوجة وام بتبقى ميح ارض ارض. احنا يلزمنا كثيرا دورات في الارشاد الزواجي، ويعني لو بيد الامر بدل يعني زي ما عملوا قالوا المأذون ما يكتبش الكتاب الا لما يجيب شهادة صحية العريس والله. والعروسة. والله. عايزين برضو يكون من ضمن شهادة دورة، شهادة نجاحه او اجتيازه في دورة ارشاد زواجي. هنضمن ان احنا بنقلل كتير قوي حالات وزي ما الطلاق بيخلوش حد اللي بتحصل. يقود سيارة إلا برخصة قيادة، فما ينفعش بالظبط حد يقود كده. أسرة بالظبط إلا كده. برخصة قيادة. اللي يكون عارف ازاي يتعامل مع زوجته ثم كيف يتعامل مع ابنائه فيما بعد. كنا مع الدكتور عبد اللطيف عمارة وابنه أحمد عبد اللطيف عمارة في هذا المنتجع الجميل، وإن شاء الله الرحمن بإذن الله تبقى صحتك أحسن وأحسن ان شاء الله. ويا رب يعطيك الصحة والعافية دايما يا رب. والدي الآن ما شاء الله عليه عنده 70 سنة دلوقتي، اللهم لا حسد. وبسم الله ما شاء الله شباب وبيضحك ورائع، وعلاقتنا أخوية صداقة رائعة جميلة. جعل الله كل أيامكم سعادة وروقان. خليت الحلقة دي تبقى خفيفة كده، أسئلة وأجوبة مع والدي، وإن شاء الله الرحمن في حلقات قادمة.